السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسلامة. قبل ما نتكلم في اي حاجة يا ريت نصلي ونسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. هو انا ببشرك دلوقتي بعد الهم والنكد واللي انت كنت فيه ده كله، في انتصار وفرحة كبيرة هترد اعتبارك وكرامتك عن طريق اوراق مهمة جدا، لان في حد اذاك، بس الورقة دي هي اللي هتحل المشكلة. في وضع جديد وهتنتصر فيه، في شخص معين ظلمك وشوه سمعتك وغير حياتك بالكامل، بس انت هتديه ضربة قوية جدا هتخليه يلف حوالين نفسه. انت معاك الخير والنصر ونيتك صافية. الشخص ده مش هندعي عليه عند الله. الشخص ده اساء ليك وخلى سمعتك مش كويسة، اتكلم عليك كلام مش كويس، خلى سيرتك على كل لسان. نركن ده، بس انت بقى في خير وفرحة وايام جميلة جايالك. عديت بحاجات كتير جدا ممكن تكون دمرتك. في شخص غدر بيك، انت ما كنتش متخيل انه يطلع بالمنظر ده. ممكن يبقى شريكك او حد عزيز على قلبك. ان شاء الله حياتك هتتغير، ربنا يجعل لك الخير وهينصرك عليهم. في حد طعنك في قلبك مخليك تعبان جدا. العلاقة فيها طرف ثلاثي من الناحيتين، سواء كان مرتبط او مطلق. المهم في طرف ثلاثي. ابدأ غير من نفسك عشان تطلع انت اللي انتصرت في الاخر. في شخص ظهر على حقيقته، واوضاع كتير بينتهولك على الحقيقة. كمان سواء كان طمعان في المال او في اي حاجة تانية، المهم هو ظهر لك على حقيقته ان هو ما بيحبكش ومش بيحبك لذاتك، لا ده حب مصلحة، لانه قرب منك عشان ياخد مصلحته ويهرب منك بعد كده. هيعمل لك حالة نفسية، بس انت هتقعد مع نفسك وتفكر ازاي هتاخد حقك منه وتنتصر عليه. ربنا بيحبك، لان ربنا لما بيحب حد بيكشف له نوايا الناس اللي حواليه. انت بقى احمد ربنا انه كشفهم لك على حقيقته. نوايا الخير هي اللي دايما بتنتصر، وهي اللي دايما هتكون معاك. حياتك يبقى فيها تغيير، هتنتصر على اللي اذوك وجرحوك. وخلي بالك انت دايما مترصد. خلي بالك في حد معين مش سايبك في حالك، عمال يتجسس عليك، عايزين يعرفوا اخبارك، بيسألوا عنك، بيسألوا الناس اللي حواليك. ناس مسلطين، ناس معينة يتصلوا عليك ويعرفوا اخبارك عشان يوصلوا لحد معين اخبارك. الحد المعين ده بالنسبة للي كانوا مرتبطين وانفصلوا، هو الحد المعين اللي بيبعت يعرف اخبارك، واللي هو بيسلط الناس عليك. ليه بقى؟ لانه لما غدر بيك وجرحك ممكن يكون حس بالندم، او معرفش هو رجع ليه. عموما ممكن يكون ندمان ندم كبير على انه غلط في حقك وعلى الاذية اللي سببها لك. لقى نفسه كان غلطان لما استغلك. هو عموما هتلاقي فيه تغييرات وهتسمع خبر حلو. العلاقة العلاقة بقى اللي فيها الشريك او الشخص المعين اللي راجع ولقى نفسه غلطان، العلاقة دي انت اللي كنت صاحبها وانت اللي كنت متمسك. ما تخليش حد يتدخل في حياتك عشان حياتك ما تتدمرش مرة تانية. حاول تشوف انت هتسامحه ولا لا. خلي بالك في حية بتتلون على كل لون، هي دي السبب في التغييرات، او هي دي سبب عموما في تغييرات الشريك، وانه يعرف حد تاني غيرك، وسبب الخداع اللي حصل لك. خلي بالك انت داخل على مرحلة مواجهات، لان الحية دي كلامها كتير جدا وبتاخد من هنا وتحط هنا. في تغييرات بسرعة، هتتحول من فترة كانت مليانة ضغوطات ومشاكل لفترة يعني ممكن تدخل على فترة فيها قرارات مهمة. قراراتك هتبقى سليمة، هتدي لنفسك دافع لتحديد هدفك،
هتتحدى كل الناس اللي حواليك، في طاقة وحيوية ونشاط بعد الكسل والخمول، والأمور اللي كانت مليانة صعوبات وقرارات اللي كنت بتاخدها بسرعة، لا كل ده هينتهي. هيكون عندك طاقة حلوة وطاقتك دي هتديك فرص، ممكن تعمل مشروع خاص بيك، ممكن يكون أساسي وممكن يكون لتحسين المعيشة. عموما هيكون شغل تاني، ولكن بإذن الله يبقى فيه نجاح. حاول انك تعمل شوية نشاط عشان انت عندك طاقة حلوة. ادرس امورك، ولو في حاجة صعبة حاول تتخطاها عشان ما تأثرش عليك. عندك امضاء ورق او اوراق مهمة هتمضيها على خير بإذن الله تعالى. الاوراق دي لما تخلصها تفرح، يعني في ورقة في ايدك هتنتهي منها وتقول الحمد لله ان خلصتها. في اخبار سعيدة، في انتهاء من امور هامة انت كنت شغال عليها، او حاجة مهمة كنت بتفكر فيها وشايل همها بقالك فترة. انتصار وفرحة كبيرة جدا هترد اعتبارك وهترد كرامتك. الاهم ما في الموضوع بقى، ودي اهم حاجة قبل الاهم بقى، ادعموني باشتراك وباللايك عشان يوصل لكم كل جديد. وريت نصلي ونسلم على افضل خلق الله سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اهم حاجة في الموضوع، انت هتلجأ لشخص معين خسرته زمان. بسبب مين؟ بسبب شريكك، يعني انت غيرت عليه، اتحمقت له شوية، المهم هتلجأ للشخص ده. الشخص ده كان مظلوم، لان في ظهور حقيقة ومواجهات ومكالمات وفي انتصار، علشان النية هتبان، والحياة الخبيثة اللي كانت على طول معاك هي اللي خربت الدنيا ودمرت حياتك، وحقيقتها هتبان لانها منعت فرحتك واستكترت عليك الخير اللي ربنا بيبعتهولك. عندك انفراجة قوية في حد هيجيب لك شغل معين، خبر حلو، عموما انت هتفرح بيه، قلبك هيترمى الفرح. وضعك هيبقى احسن من كده، لان ربنا هيجيب لك حقك من ناس ضروك واذوك ودمروا حياتك بشكل كامل، كانوا شايفين ان الخير ده اللي ربنا بيبعته لك كتير عليك. سبحان الله، عالم ما بيهمهاش غير نفسها. كمان في حاجة، هتقدر تتقدم في شغلك، هتحقق انجازاتك اللي بتحلم بيها. بالنسبة برضو اللي بتخانقوا كتير، حاول انك تصالح حبيبك وتتكلم معاه عن اي حاجة هتساعدكم عن الاستقرار. واللي حصل ده والخناقة اللي حصلت دي واللي كان السبب فيها لازم تبعدوا عنه وما يتكررش اللي حصل ده برضو، وتبعدوا بعض على كده، وابعدوا عن المشاكل اللي خلتكم تبعدوا عن بعض الفترة اللي فاتت. خليك حريص على اكل الخضار والفاكهة عشان تستفيد من العناصر الغذائية وتجدد النشاط والحيوية. في حاجة كمان، انت لازم تواجه اي مشكلة بتقع فيها، حاول انك تحلها بذكائك وقوة شخصيتك وجرأتك على اي تجربة بتدخل فيها. قدر نفسك واعتز بمهارتك وشخصيتك مهما حصل ومهما كانت حاجتك للشغل، وما تقبلش بأقل من اللي انت بتستحقه، لانك بتتقدم ودايما في شغلك، وبتقدم كمان لاصحابك واهلك حاجات كتير. خليك فاكر ما ترضاش بالأقل، اطمع في الطموح وانك توصل لأهدافك وأحلامك، وما تبعدش عن الشخص اللي بيحبك لانه محتاجك تكون جنبه وتقرب منه، والامور كلها هتبقى بأفضل حال بإذن الله تعالى. ابعد عن اليأس، وخلي عندك قوة صبر وتحمل، لان قوة الصبر والتحمل دي بتساعدكم انكم تستنوا او تستحملوا عشان تحققوا اهدافكم واحلامكم اللي مستنيينها. لان انت معروف عنك حبك الشديد لشغلك، بتشيل المسؤولية اللي اي حد بيخليك مسؤول عنها. من مميزاتك كمان انك عنيد، عنادك ده بيخليك تعمل حاجات الناس بتفكر انك مش هتقدر تعملها. حاول تستفيد من الفرص اللي قدامك، فكر كويس قبل ما تاخد اي قرار، صح انك تقبل الفرصة المناسبة ليك او ترفضها، لكن احذر انك تقع في فخ التردد عشان تقدر تتقدم في حياتك بشكل عام. ولو كان ليك اي ازمة قبل كده في شغلك فده مش معناه الفشل، لا، ده معناه انك هتبتدي من اول وجديد. خلي عندك حماس وخلي طموحك ده هو اول هدف في حياتك، ومش معنى انك اتهزمت قبل كده في اي مرحلة حب كل مرة هيبقى كده، لا، حاول انك تجدد، حاول تفكر، حاول تختار صح، حاول تشوف خطواتك صح وتشوف المناسب ليك.
لان هي دي حياتك وما تخليش حد يتحكم فيك. دي حياتك الخاصة عشان ما تقعش نفس الوقعة اللي انت وقعتها المرة اللي فاتت.